والله العظيم شوط اول يلعب حتى النفس، لا اداء، لا استحواذ على الطوبه، ما ادري. يعني المباراة اللي يريد نستعيد بها الصداره، ماكو بها روح قتاليه، ماكو، يعني ماكو روح قتاليه، ماكو تكتيك، ماكو لمسه وباص. إيه ليش؟ استعجال باستعجال. يعني مباراة تستعيد بها الصداره، هيك تلعب بيها، والله العظيم راح نتخبر، راح نسودن. يعني كارثه، قسما بالله. نازل باحلى عناصر، باحلى عناصر عندك نازل بيها. ليش احنا ليش هيك؟ يعني ما ادري، والله ما ادري. فريق ما متكاتف، فريق ما عنده روح، ما يتعدى الروح. ايش وقت نشوف الروح ترجع لريال مدريد؟ ما اعرف. يعني شوط كامل انت، شوط كامل خاطر الاسلام، شوط كامل تستعيد به الصداره، شوط كامل ما نشوف به اداء ولا لعب، يعني حتى استحواذ ماكو على الطوبه. الى متى؟ قسما بالله راح نسودن. يعني كافي عاد، بزعنا، طلعت ارواحتنا والله.